السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا بنعاني من موضوع البطارية في الشتاء، وخصوصا البطارية الجافة. البطارية الجافة طبعا ملهاش صيانة زي ما حضراتكم شايفين، ملهاش أي صيانة، ولا نعرف ندخل فيها مية نار، ولا نعرف نصينها بأي شيء. البطارية التانية العادية اللي هي كانت ليها غطيان بتبقى موجودة، نفك الغطاء ونشوف إذا كان مثلا مية النار ناقصة نزودها، مية مقطرة. أما دي ملهاش حل غير إنك أنت تروح تبدلها، توديها للراجل وتشتري واحدة مكانها بدلها. فدلوقتي دي الحمد لله احنا طبعا توصلنا ان البطارية دي ممكن انك انت ترجعها وتزود من عمرها من سنة لسنتين. بدل ما انا هروح ارجعها واجيب واحدة غيرها، لا، انا هرجعها زي ما كانت ويمكن تشتغل بنفس الكفاءة او اكتر. عندنا هنا في عدسة موجودة في البطارية، هنبص فيها هنلاقي علامتين، في واحدة خضراء وواحدة سوداء. لو بصينا في العدسة لقينا اللون الاخضر موجود، هتبقى البطارية سليمة ومش محتاجة اي صيانة ولا اي شيء. اذا كان لون ابيض هتبقى خلاص دخلت مية النار اللي فيها من جوه بدأت تنتهي، واحنا في الحالة دي هنزودها وترجع تاني زي ما كانت. اما اذا كانت سوداء ممكن ان شاء الله هتشتغل معاك وتبقى كويسة. البطارية بيبقى فيها عبارة عن 6 باكيات، ادي 1 2 3 4 5 6 باكيات. هنعمل ثقب قصاد كل واحد بمسمار رفيع جدا زي ده، مسمار زي ده رفيع، او ابره لو كانت معاك ابره برضو عادي جدا، وهتشتغل عليها. كده احنا عملنا 6 طوب موجودين اهو. ادي طوب 2 3 4 5 6. هنجيب ميه نار اهي، ميه النار موجوده معانا، نروح نشتريها من اي حد بيبيع بطاريات، نقول له ان احنا هنزود البطاريه. نقفل ونعبي بالسرنجه، السرنجه دي اي سرنجه نشتغل بيها، ونعبي ادي اول ثقب اهو. كده احنا اول ثقب، ونفضي فيها ميه نار. نيجي بعد كده جايبين اي لزق زي ده، قرنديل، وبأي حتة خشبة حديدة حسب الإمكانيات اللي عندنا. ونقفل اللي احنا عملناه ثقوب. اي حته فبره، حته بلاستيك، مفيش اي مشكله خالص، ونلزقها على البطاريه بتاعتنا. نتقلها باي حاجه لغايه الصبح بس. نسيبها لمده ساعه او ساعتين بالكتير، وتحط البطارية عادي على العربية وتشتغل إن شاء الله. وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة عشان تشوفوا كل جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.